الاسم حماد النامي، بائع تاجر السمك في مدينة الداخلة. رمضان مبارك. الأثمنة ديال الحوت الحمد لله مناسبة هذا العام في رمضان. corbeille حنا هنا كنبيعوها ب 50 درهم، 60 درهم. الشرغو كنبيعوه هنا ب 35. الدبدوب الصغير كنبيعوه ب 40 درهم. الحوت الاحمر كنبيعوه عاوتاني ب 40، 45. corbeille كبيرة كنبيعوها ب 60، 65. الاثمنه هنا حنا عندنا مناسبه. بالنسبة لاصحاب الحوانيت هنا تيا كيبيعوا حتى هما باثمنه خياليه. corbeille كيحسبوها 120، الحوت الاحمر كيحسبوه ب 80، 85. حنا هما مختلفين على حساب الحوت. حنا هنا كنبيعوا الحوت للدراوش. الحوت هنا رخيص الحمد لله. فقراء. ورمضان مبارك. الاثمنه هذا العام الاثمنه دائما زينه، غير هما اللي كيديروا الاثمنه اللي بغاو. هما الاثمنه ديما الحوت رخيص. corbeille كتباع في ال marché رخيصه، كتجي هنا كتباع عاوتاني رخيصه، وهادو كيبيعوها 120، 110. هاد صحاب الحوانت هما اللي دايرين الاثمنه خياليه. امال حنا كنبيعوا باثمنه دراوش. ال sole هنا تيا كنبيعوا عاوتاني ب 60، 65، هما كيبيعوا 120. corbeille ها هي كيبيعوا 120، هما حدانا كاملين. السردين دايرين له حنا اليوم 5 دراهم، هما كيبيعوا ب 240، 300 ريال. هما ما باغيش يديروا معنا الاثمنه المناسبه، هما دايرين اثمنه خياليه، والحوت عندهم كيفاش كيبيعوه. امال حنا الحمد لله كنجيبوا 600، 700، كنبيعوها ثمن مناسب هنايا. هنا كيبيعوها 120، 100. هاد الحوانت كامل اللي كتشوف فيهم والو عندهم اثمنه خيالية هاد الناس، ودايرين معنا هنا اضراب، ما نبيع لهم هنايا، ومحتجين علينا هنا على هاد البلاصه، ما مخلينا نبيعوا فيها. كاملين نقولها لكم، ويلا خويفين منكم. السي النامي، عندك corbeille 50 درهم، 60 درهم، البوره 30 درهم، الدبدوب 40 درهم. الحوت هنا باثمنه مناسبه، ولكن عندنا المشكل مع اصحاب الحوانيت هادو. corbeille كيبيعوها ب 70 درهم، حنا كنبيعوها ب 50 درهم. corbeille مقطعه كيبيعوها ب 120 درهم، حنا كنبيعوها ب 90 درهم، 80 درهم. عندنا مشكل معاهم، ما بغاوش يخليونا نبيعوا نشريو مع المواطن. حنا كنجيبوا الحوت كنبيعوا نشريوها مع المواطن بثمن بسيط. جمال وتكيسر. كلشي يعيش. مرحبا بكم، مرحبا بكم، عندنا ديما toujours هنا. ال requin، مرحبا، السلام عليكم. البوره بوره 40 درهم، البوره 40 درهم. كاينه خشامه 60 درهم، كاينه ال corbeille صغيرة 60 درهم، كاينه ال dorade 70 درهم، كاينه الشامه 60 درهم، كاينه شامة 120 درهم، كاين الصنور 70 درهم، كاين ال sole ال sole 80 درهم والمليح. كاين اخويا هذا بو البرادع 1000 ريال، الشرغو 1000 ريال، كاين ابلاغ 70 درهم، كاين روكيرا 120 درهم، كاين langouste langouste 200 درهم. واش باغي؟ كاين ال corbeille 80 درهم، corbeille غليظه، روكيرا الزينه. كاين البونيطو 20 درهم، كاين السردين 160، 8 درهم، الروكيرا غليظه، كاين الروكيرا غليظة 200 درهم، ها هي غليظه، راه العينين ترى من العينين. كاين الروكيرا غليظة 200 درهم. بارك الله. هادشي اللي عطا الله. كاين السردين شوية الاقبال، كاين شوية الاقبال. الحوت غالي شويه، الحوت كاين الغلا. الا السردين اللي يدير 8 درهم، السردين هو اللي رخيص، الحوت كله غالي. ايه، بسم الله الرحمن الرحيم. اثمنه مناسبة والحوت والسلعه موجودة وكل شيء في المتناول. ال corbeille détail دايرة 80 درهم حيه بالدم ديالها، وكاينه بياسه مجموعة 50 درهم، ال sole 75 حاجة fraîche، فوشامه الباجو 40 درهم، الشرغو 40 درهم حاجة مليحه، والسردي راه كيوجد 10 درهم، والكالامان ديال 120 درهم، 125 درهم هو اللي غالي هو ال sépia. اما الحوت الاخر في المتناول، الرخله ال corbeille 80 درهم détail بالدم ديالها، مجموعة 50 درهم، والحوت راه موجود، كلشي كيتخدى، كلشي كياكل، كلشي كيشرب، وعواشر مبروكه. موجود اخويا هنايا، الحوت موجود واخر الثمن. مرحبا خويا، الاثمنه الحوت موجود. كاينه البوره، البوره ها هي ب 30 درهم كبيرة تبارك الله، ها هي. وريها ليه. كاينه ال sépia ب 60 درهم، كاين السردين 160، وتنتصايبوا مع الدراوش، اللي عنده تيدي، اللي ما عندوش تيدي. 300 ريال البوره، 300 ريال الصنور ب 600، التوينبه ب 20 درهم، كوربينه ب 50، الروبيو ب 30، كوربينه ب 60، ال shrimp ب 260. الحمد لله، اللي عنده تيدي واللي ما عندوش تيدي. حقيقة والله ما نكذبوا بالله. السلام عليكم السيدي، كاين الحوت موجود الساعة، العواشر مزيانة، كاين الحوت مزيان، كاين الكوربينة غالية شوية، وما الحوت القشرة هذاك الشيء مرفق مزيان مزيان، الحوت مزيان، ثمن مناسب. السردين داير 10 دراهم دابا، ما فايد 10 دراهم السردين. لا ديال العيون داير 10 دراهم، 10 دراهم داير، 10 10 دراهم، 10 دراهم، ثمن مناسب. الكوربينة اللي غالية، حوت القشرة الاخر غالي شوية وما.